قبل هذا. بالنسبة لنا احنا ك stand معناها l'édition تاع عمناول عطاونا espace اكبر، البلاصة اكبر، طويل اكثر، جينا برشا وجبنا برشا موديلات حتى life size الكبار. لهنا ساعة البلاصة هذه سخونة سخونة برشا وطويل، ولا تشوف ترعش، اقل واحد تعدى حتى كي تعدي يرعشوا. ما نجمش نجيبوا برشا موديلات وحتى البلاصة ما يجيوش، ما جاوناش برشا عباد لهنا، عرفت. فهمت. شنو الباهي والخايب في l'édition هذا؟ l'événement هذا شنو الباهي والخايب؟ bon، الباهي عملنا stand، جاو العباد شافوا، عرفنا كالعادة باللي قاعدين نعملوا فيه. الخايب اني قلت لك السخانه والبلاصه خايبة وهذاك شنو. OK، merci. c'est bon، انا حكينا. هشام، espace نظام، احكي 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 على روحك. اهلا، السلام عليكم. سلام، عسلامة. شنو نسألك على l'édition هذايا نتاع بنزرت؟ باهي، l'édition هذه apparemment كيما l'éditionات الكل، ما فماش، حسب ما ريت ما لاحظش حاجة جديدة ولا حاجة. فماش حاجة باهية عجبتك هكا؟ الحق انا معناتها في الاكسبو في ال stand ما درتش بالكدا، donc ما ركزتش مع ال planning مع الحكايه، donc ما نجم نقول لك شيء. OK، merci. Cosplayer شنو؟ اهلا احمد، اهلا، شنو احوال؟ سامحني، لا. تفضل. شنو بالضبط؟ باش نسألك على بنزاي، تجاوب واسكت. اهلا، السلام عليكم. السلام. شنو احوالك؟ لاباس الحمد لله، شنو احوالك انت؟ لا فيك محجم جديد. هاي. شنو نسألك على l'édition هذه نتاع بنزاي، عجبتك ولا؟ ايه. شنو الحاجات الباهيه والخايبه اللي ما عجبوك؟ الدخول والخروج هيكما اول حكايات معناها، و à part ça كله باهي معناها. OK. كهو معاملات معاهم. OK، merci. هاي انا جريب. السلام عليكم، نحكيو. اخ، قطع قطع. اهلا ريم، السلام، شنو احوالك؟ الحمد لله، وانت؟ الحمد لله. على l'édition هذه نتاع بنزرت. نعرفش. شنو ما تعرفش؟ الشابو تحت. نقص فضايح please، ابعدني. حاشمه، bye. مش حاشم، مش حاشم. مش حاشم. السلام عليكم. مع السلامة. شنو احوالك، ça va؟ الحمد لله. نحب نسألك على l'édition هذايا، فرق بين بقية l'éditionات و شنو الباهي والخايب؟ باهي، انا ذي اول édition نحضر فيها. حسيتها ça va pas شوي. ça va pas شوية. تصور قبل والفيديوهات ولا؟ اي، حسب التصاور، حسب الجو. bon، تحسها كلي ما فماش حاجة منظمة باش العباد الكل تتلم فيها وتعمل جو. معناتها اللي هذا ماشي لنا والاخر ماشي غادي، وما فماش كل العباد ملمومه فرد بلاصة باش يعملوا جو كل مع بعضهم. تحس كل واحد وحده عباره، معناتها فهمتني؟ فهمتك. ما عجبتكش حاجات هكايا؟ ال cosplayers قاعدين يتحسنوا، فما برشا عباد قاعدة تخدم بالكدا وفما برشا عباد تترولي. OK، نمشيو نكملوا. كنكي كنكي، سلام، السلام عليكم. عسلامة. نحب نسألك على l'édition هذه نتاع بنزرت. Bon، édition باهية، خير من قبل هاك déjà هكا معناها فما جو. OK، شنو الحاجات الخايبة والحاجات الباهيه؟ حاجات نحب نركز عليها. ما نعرفش والله، ما نعرفش، كل عبد كيفاش يراه معناها l'événement، كل عبد ورايه في l'événement، فهمت؟ ما نعرفش معناها حد الان événement باهي تعدى pour le moment تو ça va كهو. OK، merci. السلام عليكم. سلام. نحب نسألك على بنزاي. OK. شنو الحاجات الباهية والخايب؟ نعرفش، ما اما انا ما نحب. OK، merci. غنينا غنية. ليه؟ هاي bye هاي، c'est bon. السلام عليكم. سلام. نجم نسألك على l'édition هذه نتاع بنزاي. شو نقول؟ شنو الباهي، شنو الخايب، ك cosplay شنو عجبك؟ عجبني le service cosplay. والله موسعين بالهم بالقدا معناها. شنو اللي ما عجبنيش؟ ما يحترموش الوقت، ما احترموش الوقت، هذاك علاش. ساعة ما شفت اليوم الوقت بالقدا، البارح لا. البارح الوقت décalé على الاخر معناها. نعرفش. Bon les éditions الاخرين عجبوني اكثر. OK، تغني غنية قبل ما نمشيو؟ لا. هيا. OK هاي نمشيو. نحب نمشيو لغاديك ال stand تاع CCDA.